هذا الراجل دق من الماكلة وعجباتو شوية، لقى وسط منها درسه، دور لسانه وسط فمو، ما لقى حتى وحده من سنانو ناقصه. الراجل بقى في واحد الحالة مصدوم، بالزربه شد المعلقة وحرك بها الطبسيل حتى عاود لقى عين وسط منه، غوت وقالها للناس كاملين. It's people. ال resto في البلاصة غتنوض فيه الفوضى، شي وحدين لقاو سنان في ماكلتهم، الاخرين لقاو ودن. المحققين بالزربه بانوا في الشاشة، غير خرجوا العظام من البرماد الحريره. غير من الفك التحتاني اللي لقاو عرفوا بلي ال victime راجل، وحيت السنان محكوكين قدروا يحددوا العمر ديالو غيكون في الربعينات. وزيادة على هذا الشيء اللحم كان مرقد، بمعنى اخر كان معلب في البواطات. المحققين مشاو للمعمل اللي متخصص في التعليب، بشكل عشوائي حلوا وحده من البواطات ولقاو وسط منها لحم د البشر. المدير هاد المصنع شرحت لهم باللي يمكن شي واحد من الخدامة طاح وسط الماكن بالغلط، ولكن هاد المحققه ما تيقاتش هاد التخربيق حيت ما لقات حتى طرف من الحوايج وسط ال boîte. في هاد اللحظة تاكدت باللي هذه حاله قتل متعمده. like و subscribe.